شو يصير اذا خلطنا عطرين؟ الاول راح يكون Baccarat Rouge والثاني راح يكون فندي. برايكم راح تكون خلطه طيبة لو لا؟ اذا كنت مجرب هاي الخلطة اكتب رايك بالتعليقات. قبل لا نجربها اريد من عندك تضغط على القلب الاحمر وتشترك بالقناة حتى توصلك فيديوهاتي، وتعال وياي خلينا نجرب هاي الخلطة ونشوف. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأسألك خير هذه السنة، يمنها وأمنها ونورها وبركاتها، وأعوذ بك من شرها وعسرها وهم. وبعد ما كملت الخلطة خلونا نجربها ونشوف. للأمانة الخلطة راقية وتستحق تجربوها، ولكن لا تنسون العطور أذواق، يعني مو شرط تعجب الكل.